كان نقول لك بلي مستحيل تزيدي تشري فلفل مرقد من برا، بعد ما تجربي هذه الوصفة ترجع لك ادمان. البنه والريحه ما عندي ما نحكي لكم، وزيد يوجد في 3 ايام برك. شوفوا لي النتيجة. اول حاجة جبت كيلو تاع حار، راهو رخيص وراهو بزاف حار، يعني اللي حبت دير العوله للشتا هذا هو وقتك، profitez وتقدري même ديريه في بيدون تاع 5 ريتلات، يعني حاجة مليحة. قطعته بهذيك الطريقة وخليته بجه باش نقلي في تاعي en même temps partager معاكم super pâte هادي. شوفوا على بالي الميزانية ما تكفيش، و toujours نحوسوا على produit يكون اقتصادي وفعال وسحري. مع ليلي ماجيك دايما كاين الحل، والحل راهو في la pâte magique، منظف متعدد الاسطح واسم على مسمى. imaginez نقيت به الليفي، غسلت به الماعن، وتقدري تسيقي به القاعة، تغسلي به الفريجيدار، تنقي به الاسطح كامل، même la télé، يعني vraiment الحمامات والارضيات والسيراميك والرخام، كلش كلش، حتى les taches اللي يكونوا في الحوايج ينحيهم لك. يعني صح راهو متعدد، واحد في 15. مع ليلي ماجيك دايما كاين الحل، وينقص عليك التعب، ينقص عليك الجهد، وزيد اقتصادي. يعني باطا كيما هكذا فيها رطل راح تشد لك مده طويلة وتستعمليها في شحال من حاجة. ودوكا نرجعوا للوصفه تاعنا، غير ديروا لها حفظ parce que هذه وصفه تاع الاجداد، تستاهل باش تكون عندكم. في كيلو تاع حار درت راس تاع توم، مغرفه كبيرة تاع الملح، وكيله تاع خل مع 3 كيلات تاع الماء، يجيكم بنين ماشي مسوس وهايل كيما يحب الخاطر. وصدقوني اول ما تفتحوا la boîte تاعكم بعد 3 ايام، واش نقول لكم، واحد الريحة واحد البنه ماشي normal. غير جربوه وهكذا même نتوما تتعلموا ما تشروهش من برا، parce que ساهل في الدار ومقي، وراكي على بالك واش راكي تاكلي، و même ديري quantité كبيرة تكفيك العوله كامل تاع الشتا. ونقول لك شاكي تسناي باش ديري لها حفظ وديريها.